مستحيل تاكل العيش ده وما تخسش. ده عيش الريف اقوى عيش للشبع والتخسيس، الغني بالفايبرز وجنين القمح اللي بيدي احساس بالشبع لساعات طويله قوي، وكل ده بمكونين 2 وبس، وبنفس سعرات عيش الريف الجاهز. نصيحه بجد لكل حد عايز يخس ومش بيقدر يستغنى عن العيش في وجباته، لازم تجربوا يا جماعه. العيش ده خطير بجد في الشبع وبيجيب من الاخر. رغيف واحد بس في الوجبه وانسى الجوع لساعات طويله، وانتوا كالعاده هتجربوا وتحكموا بنفسكم. كل اللي انا محتاجاه في الوصفه كوب معياري كبير من دقيق القمح الكامل. النوع اللي انا بستخدمه هو شركه سنبله الفرات، وبيبقى مكتوب كده على الكيس دقيق قمح كامل. هو او شركه دوبيلا، الاتنين حلوين، لكن في البدايه ابحثي عن سنبله الفرات، بيبقى احلى. الرده فيه بتكون انعم. بصوا الرده هنا عامله ازاي، مفيش رده خشنه تماما تحت ايدي. وده الفرق ما بين دقيق القمح الكامل والدقيق الاسمر، الاتنين من طحن الغله، ولكن الفرق الوحيد في الرده. هنا في وصفه العيش بتاعتي النهارده انا محتاجه الرده الناعمه قوي دي، عشان كده تبحثي عن دقيق القمح الكامل، هو ده اللي انا عايزاه، مش الدقيق الاسمر. الناس اللي بتعرف تطحن الغله بنفسها في البيت وتحولها لدقيق، بس اهم حاجه يكون ناعم زي اللي انتوا بتشوفوه معايا في الفيديو، اعملوا بيه الوصفه، مفيش اي مشكله. مش لازم تروحوا تشتروا اكياس جاهزه، انما رده خشنه ما ينفعش تعملوا معايا الوصفه دي. هضيف طبعا عليه رشه من الملح. العجن هيكون بالميه المغليه. بصوا ميه سخنه جدا اهي. هنزل تدريجي كده على العجينه، مش مره واحده هحطها، ونقلب. طبعا بتقلبي بمعلقه لان الميه مغليه سخنه جدا. الميه المغليه مع وصفات العيش اللي هو التورتيلا دي بتطلع حلوه قوي، بتخلي بجد العيش طالع تحفه. طريقه سهله جدا وناجحه قوي قوي بجد. بس اهم حاجه والله بس استخدموا دقيق زي ما بقول لكم، يبقى ناعم الرده فيه. وفي نفس الوقت شوفوا معايا خطوات تحضير العجينه وطريقه التشكيل، سمك الرغيف بيبقى تخين ولا رفيع، كل التفاصيل اللي بتنجح الوصفه. انا كده اهو نزلت بكل كوبايه الميه، نفس الكوب المعياري اللي استخدمته اصلا في معيار الدقيق. بقلب كده بالمعلقه اهي، ابتدت فعلا خلاص تشكل معايا عجينه، شايفين؟ هسيبها تهدى لثواني بس لان هي سخنه جدا، وبعد كده هرجع نشوف مع بعض القوام ونعجن فيها شويه. العجينه خلاص كده ابتدت تهدى. معلقه من زيت الزيتون او اي ماده دهنيه عندك صحيه، ونبدا نعجن في العجينه بايدينا شويه بالطريقه دي كده يا جماعه، شايفين اهو. يعني انا هنا مثلا حاسه ان انا عايز ازود شويه الدقيق، فهضيف كده حاجه بسيطه قوي من الدقيق اجمع بيها العجينه. خلاص عجننا فيها شويه ما بين ايدينا بالطريقه دي. بعد ما زودت اهو معلقه دقيق كده بقت زي الفل خلاص. بس كده انا ولا عايزه معايا عجينه تكون ملزقه بزياده، ولا تكون ناشفه ومتماسكه برضو بزياده، عشان في الحالتين العيش كده مش هيبقى حلو. هسيبها بقى في الطبق كده تريح لمده ربع ساعه، بس تغطي الطبق عشان الوش بتاعها ما ينشفش. سيبيها تريح ربع ساعه. كل ما سبتي العجين يريح تفردي العيش بقى بمنتهى السهوله. رجعت كده تاني للعجينه اهو، نبتدي بقى نشتغل فيها بعد حوالي ربع ساعه يعني. وفي المكان اللي هشتغل فيه هحط رشه من دقيق القمح الكامل. بصوا بقى العجينه هتلاقوا فيها سنه من التلزيق، وما تقلقوش منها ابدا اهو. بصوا اهو، هحط كويس قوي قوي العجينه قبل ما ابتدي افردها في الدقيق بالشكل ده، يعني يبقى العجينه فيها سنه من التلزيق، واحنا نتغلب عليها في الفرد بشويه دقيق بالطريقه دي افضل بكتير من ان هي تبقى عجينه اصلا مكتومه ناشفه بزياده، فهناخد نتيجه للعيش ناشفه برده بزياده. وافردي بقى بسمك يبقى رفيع. العيش هنا ده كل ما كان رفيع النتيجه بتبقى احلى. بصوا كده انا وسعت ازاي الرغيف بالطريقه دي يا جماعه. دلوقتي باي حاجه شكلها مربع شبه بالظبط يعني عيش الريف، هبدا ان انا اقص بيه العجينه. اي حاجه ليها سنون بالشكل ده هبدا اديها الخروم اللي شبه برضو اللي موجوده في عيش الريف. ممكن تعملي الحركه دي بشوكه، وممكن ما تعمليهاش خالص لو مش عايزاها. ده السمك اللي انا فردت بيه، شايفين رفيع ازاي؟ العيش ده كل ما بيكون رفيع بيبقى احلى. تعالوا نعمل رغيف كمان نفس الخطوات. شويه دقيق حلوين، حطي فيها دقيق كويس جدا قبل ما تفرديها، وافردي بسمك رفيع.
كده انا حطيت الطاسه بتاعتي اللي هسوي فيها اهو على النار. لازم الطاسه تبقى سخنه قبل ما ننزل فيها لتسويه العيش، من غير دهنه زيت ولا حاجه خالص. ودي طاسه تيفال اللي بيسالني ايه النوع اللي انا بستخدمه. الطاسه كده سخنت خلاص، ابتدي انزل فيها اهو برغيف العيش، اريحه كده. درجه الحراره متوسطه لكن خلاص الطاسه سخنه. في ثواني العيش ده بيدخل في التسويه. اجمل حاجه في العيش ده بجد ان هو سريع وسهل وهينجح مع اي حد من اول تجربه. بصوا في ثواني ازاي بيقلب لونه يبقى بني غامق. لما يقلب لونه غامق كله بالطريقه دي تبتدي انت تقلبيه بقى على الوش التاني. بسم الله اهو. انا بحب عيش الريف ده بالذات ان انا اسويه كده في الطاسه اللي هي بتبقى بشكل كده مزجزج بالشكل ده، لانه بيديني في النهايه هيئه كده عيش الريف بجد. التسويه بتاعته ان انت بتقعدي تقلبي فيه كده على كل وش شويه مع ضغطات بسيطه جدا لغايه لما يستوي وياخد لون ذهبي بسيط كده من الناحيتين. عايزه اقول لكم ان رغيف العيش ده خلاص استوى. هطلعه على طول واغطيه بفوطه. العيش بجد ما بياخدش وقت في التسويه خالص، كمان انت عامله السمك بتاعه رفيع فبيستوي بسرعه جدا. يلا نحط الرغيف التاني بنفس الطريقه. طبعا الطاسه خلاص سخنه من تسويه اول رغيف، يبتدي بس ياخد لون بني زي ما انتم شايفين كده كله، وبعد كده تقلبيه على الوش التاني. ده يا جماعه بيكون شكل العيش النهائي. بسم الله ما شاء الله قد ايه طري. اهم حاجه ان انتي تغطيه بفوطه او تحطيه في كيسه كده وتقفليها بعد التسويه على طول. انتي لما بتسويه بتحسي ان هو ناشف، لكن اول ما بتحطيه زي ما بقولك كده تغطيه بفوطه او تحطيه في كيسه وتقفليه عليها بيبقى طري زي الملبن بالطريقه دي. بجد تحفه وريحته تجنن. الكميه اللي انا عاملاها دي بالظبط طلعت لي 5 ترغفه. احشي بقى الحاجه اللي انتي عايزاها، مرن جدا وجميل، وممكن تعملي منه كمان كمية وتشيليها في الفريزر. واي بقى خضار. وتعالوا نلف بقى رول اهو. انا بس بعمل معاكم نموذج كده عشان اوريكم ما شاء الله مرونة العيش اهو. تحفة. اكتر عيش ممكن يديكوا احساس بالشبع لفترات طويله، وبجد مستحيل تجربوه ما تخسوش. وبالنسبه للسعرات الحراريه في الرغيف الواحد هتوصل ل 70 سعر حراري، وبجد انتي مش محتاجه اكتر من رغيف في الوجبه الواحده جنب بروتين كويس وكميه خضار كويسه، وتشربي قبل الاكل كمان كوبايتين من الميه، وشوفي كميه الشبع اللي هتحسي بيها والكام ساعه. بجد خطير في الشبع. وخلوني دلوقتي افكركم بمجموعه من وصفات العيش المشبعه جدا اللي عملتها عندي في القناه. اولا انا عملت معاكم قبل كده وصفه عيش الريف بس ميكس ما بين دقيق شعير ودقيق قمح كامل، واهم حاجه في نجاح الوصفه زي ما قلت لكم هو نوع الدقيق اللي انتوا بتستخدموه. تاني وصفه معايا وهي العيش العجينه السائله، ونجاحها مضمون. نجاحها بيتوقف على القوام بتاع العجينه يا جماعه وطريقه التسويه، علشان كده لازم تشوفوا الفيديو بالتفصيل علشان تنجح معاكي من اول تجربه. بمنتهى البساطه سعرات الرغيف منخفضه جدا، وممكن تاكلي رغيفين في الوجبه مش رغيف واحد. طبعا انا هسيب لكم لينك الوصفتين دول تحت في صندوق الوصف لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف، مع انه بجد سهل جدا يعني. اتمنى ان انتوا تكتبوا لي بس في التعليقات عايزه انهي وصفه فيهم، هبعتها لك لغايه عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. مع الف سلامه.